أهلا بحضراتكم مرة تانية. النهاردة هيكون أول فيديو في سلسلة تاريخ الولايات المتحدة الأمريكية، ولكن النهاردة مش هنتكلم عن أمريكا خالص. النهاردة هنتكلم عن المشهد العالمي في الفترة اللي سبقت اكتشاف أمريكا مباشرة. خليكم معنا. علشان نفهم العالم كان وضعه عامل ازاي قبل اكتشاف امريكا، محتاجين نرجع بالزمن تقريبا للقرن ال15، يعني الفترة من سنة 1450 لغاية سنة 1500. الفترة دي اللي هي النص الثاني من القرن ال15 شهدت أحداث غيرت وجه العالم كله. الأحداث دي هي اللي تبعاتها لسه مأثرة علينا لحد النهاردة. العالم المعروف في الوقت ده كان عبارة عن أوروبا وآسيا وأفريقيا، أو نقدر نقول أغلب أجزاء أفريقيا. طبعا احنا مش هنتكلم عن كل الدول في كل أنحاء العالم المعروف في الوقت ده، ولكن يهمنا ان احنا نعرف وضع مجموعة من اللاعبين الرئيسيين في كل أنحاء العالم المعروف وقتها. بالنسبة لأوروبا كان عندنا الإمبراطورية الرومانية المقدسة، ودي اللي كانت بتحكم النمسا وبتحكم ألمانيا، تقريبا كانت بتحكم وسط أوروبا كله في الوقت ده. كان عندنا كمان فرنسا، وكان عندنا مجموعة من الدويلات التجارية الإيطالية اللي كان أهمها في الوقت ده البندقية وجنوة، ودي كانت دويلات صغيرة لكنها كانت ثرية جدا، وكانت الثروة بتاعتها معتمدة بشكل أساسي على التجارة. ما كانش عندنا في الوقت ده لسه حاجة اسمها بريطانيا، ولكن كان عندنا دولة قوية اللي هي اسمها انجلترا، واللي كانت بتمثل أقوى دولة في مجموعة الجزر البريطانية المعروفة حاليا. وبالنسبة لشبه جزيرة أيبيريا اللي هي موجود فيها أسبانيا حاليا، كان عندنا دولتين مسيحيتين مهمين. الدولة الأولى اللي هي البرتغال، والدولة الثانية اللي هي اتحاد أراجون وقشتالة، دي الدولة اللي هتتحول فيما بعد لدولة أسبانيا المعروفة حاليا. طبعا كل الدول دي كانت ديانتها الرسمية هي الكاثوليكية. بالنسبة لشرق أوروبا كان عندنا دولتين أو لاعبين رئيسيين يهمنا ان احنا نعرفهم. اللاعب الأول اللي هم الروس. في الوقت ده الروس كانوا لسه بيكافحوا علشان ينالوا استقلالهم من السيطرة المغولية. واللاعب الثاني كان الدولة البيزنطية اللي هم بقايا الإمبراطورية البيزنطية الكبيرة، ودول اللي كانوا في الوقت ده لسه بيحكموا القسطنطينية، لكنهم كانوا بيعانوا تحت وطأة الضربات العثمانيين المتلاحقة ليهم زي ما هنشوف كمان شوية. الروس والبيزنطيين ما كانوش كاثوليك زي باقي أنحاء أوروبا، ولكنهم كانوا أرثوذكس. بالنسبة لآسيا كان عندنا الصين اللي كانت منعزلة بشكل كبير عن أغلب الصراعات اللي بتدور في العالم في الوقت ده، وكان عندنا الهند اللي كانت مقسمة لعدد كبير من الدول. أغلب الدول أو الدويلات دي كانت خاضعة لحكومات إسلامية، وكان عندنا وسط آسيا اللي كان بيخضع لحكم بقايا الدول اللي نشأت بعد انهيار الإمبراطورية المغولية. في المشرق العربي كان عندنا دولتين كبار. الدولة الأولى اللي هي دولة المماليك. دولة المماليك اللي كانت بتحكم مصر والشام والحجاز، تقريبا كانت بتحكم قلب العالم الإسلامي. في الوقت ده دولة المماليك كانت دولة قوية جدا، ولكنها في الوقت نفسه كانت دولة عجوزة. دولة المماليك كانت شاخت، والمماليك اللي بيحكموها كانوا خلاص ما عندهمش الرغبة في الغزو ولا التوسع ولا السيطرة على أي شيء خلاف اللي عندهم ده كان مكفيهم وزيادة، ومش عايزين أي مهام أو أعباء أكتر منه. بالإضافة لدولة المماليك كان عندنا الدولة العثمانية اللي كانت أصغر من دولة المماليك، ولكنها كانت دولة ناشئة. الدولة العثمانية كانت موجودة في منطقة تركيا الحالية، في منطقة الأناضول، والدولة دي كانت شرهة جدا في المرحلة دي للغزو والتوسع، وكانت مركزة بشكل أساسي على قتال البيزنطيين في محاولة منهم لإسقاط القسطنطينية. في منطقة المغرب العربي كان برضو عندنا لاعبين مهمين يهمنا ان احنا نتكلم عنهم. اللاعب الأول اللي هو الدولة المارينية، واللي كانت في الوقت ده برضو دولة عجوزة وشارفت على الانهيار. واللاعب الثاني كان مملكة غرناطة، آخر الممالك الإسلامية الموجودة في الأندلس، واللي كانت في الوقت ده مشتبكة في صراع مرير مع مملكة أراجون وقشتالة في محاولة للحفاظ على آخر موطئ قدم للمسلمين في شبه الجزيرة الأيبيرية. طيب ده كان الشكل العام للوضع السياسي في العالم في الوقت ده، ولكن هنا عندنا نقطتين مهمين لازم نقف عندهم. النقطة الأولى متعلقة بالصراع الديني والسياسي ما بين أوروبا المسيحية وما بين المشرق الإسلامي والعربي. النقطة الثانية متعلقة بالصراع التجاري ما بينهم.
بالنسبة للنقطة الأولى، الحروب الصليبية كانت انتهت من أكثر من 150 سنة. الحروب الصليبية انتهت سنة 1291 بعد نجاح الدولة المملوكية في طرد الصليبيين من آخر معاقلهم في بلاد الشام اللي هي مدينة عكا. وبنجاح المماليك في طرد الصليبيين من بلاد الشام، الدولة المملوكية كانت أثبتت نفسها أمام أوروبا كخصم عنيد وقوي جدا ولا يمكن تجاوزه بأي حال من الأحوال. بعد طرد الصليبيين من بلاد الشام خلاص أوروبا فقدت أحلام التوسع بتاعتها. أوروبا ما عادش عندها لا القدرة ولا الرغبة في إن هي تتوسع في المشرق العربي أو في قلب العالم الإسلامي، وخلاص ما بقاش في حد في أوروبا بيحلم بالسيطرة على القاهرة ولا على القدس ولا على حلب. أوروبا في الوقت ده أدركت إن دي أحلام مستحيلة. لكن تخلي أوروبا عن أحلامها بغزو المشرق العربي ما كانش معناه انتهاء الصراع ما بين أوروبا وما بين المشرق العربي والإسلامي. كل اللي حصل هو انه الصراع ده انتقل من مركز العالم الاسلامي الى الاطراف. بدل الصراع ما كان متركز على القدس وعلى القاهرة وعلى بلاد الشام، لا، الصراع انتقل الى اطراف العالم الاسلامي. بقى فيه بؤرتين كبار للصراع ما بين اوروبا المسيحية وما بين المشرق العربي والاسلامي. البؤرتين دول اللي هم كانوا القسطنطينية وكانوا الاندلس. البؤرة الأولى اللي هي القسطنطينية كانت تتمثل في هجوم الدولة العثمانية الشابة والفتية المستمر على البيزنطيين في محاولة منها لانتزاع أراضي منهم باستمرار. وبالفعل العثمانيين كانوا بينجحوا في ده لحد ما وصلوا للتحدي الأكبر، وهو محاولة العثمانيين القضاء على الدولة البيزنطية تماما وإسقاط اسطنبول. وعلى الجانب الآخر في الأندلس كان العكس اللي بيحصل. كانت الدويلات المسيحية وعلى رأسها أراجون وقشتالة بيتقدموا للسيطرة على أنحاء الأندلس المتفرقة لحد ما وصلوا في النهاية إلى غرناطة. مملكة غرناطة اللي هي كانت المملكة الإسلامية الوحيدة المتبقية في الأندلس، واللي كان أراجون وقشتالة بيجهزوا للقضاء عليها وإعلان أسبانيا أو إعلان شبه الجزيرة الأيبيرية مسيحية بالكامل. الصراع هنا كان صراع نفوذ، ولكنه كمان كان صراع ديني. طيب، النقطة الثانية اللي هي المتعلقة بالصراع التجاري ما بين أوروبا وما بين العالم الإسلامي. في الوقت ده كان في أكتر من طريق للتجارة العالمية، ولكن أشهر الطرق دي وأكثرها أهمية على الإطلاق كان الطريق اللي بيبدأ في مناطق زي الهند وزي الجزر المعروفة حاليا باسم الفلبين وباسم ماليزيا. في المناطق دي كان بيتم تجهيز السلع والمنتجات اللي بتنتجها المناطق دي كلها، وعلى رأس السلع والمنتجات دي كان منتجات زي التوابل اللي ما كانتش موجودة في أوروبا، وكان المناطق دي بتحتكر إنتاجها. بعد ما بيتم تجهيز السلع والمنتجات دي بيتم نقلها عن طريق البحر إلى البحر الأحمر، وهناك بيتم تفريغها في أحد الموانئ الموجودة في البحر الأحمر، واللي كانت تقريبا كلها خاضعة لسيطرة الدولة المملوكية، سواء ميناء زي جدة أو موانئ مصرية. في كلتا الحالتين الموانئ دي كانت خاضعة لسيطرة نفس الدولة اللي هي الدولة المملوكية. بعد تفريغ السلع والبضائع والمنتجات دي في موانئ الدولة المملوكية كان بيتم نقلها إلى جميع أنحاء العالم الإسلامي عن طريق البر، ومن هناك كان ممكن يتم إعادة شحنها مرة تانية عن طريق البحر المتوسط إلى جميع أنحاء أوروبا. طبعا دي كانت رحلة طويلة ومكلفة جدا، ولكن الأهم من كونها طويلة أو مكلفة كان إنه الرحلة دي بالكامل خاضعة لنفوذ وسيادة دولة واحدة اللي هي الدولة المملوكية. الدولة المملوكية كانت قادرة على التحكم في إمدادات أوروبا من السلع دي بشكل كامل. اللي كان بيتاجر ما بين الدولة المملوكية وما بين المناطق دي، المناطق الموجودة في آسيا، كانوا التجار العرب والهنود، والبحارة اللي كانوا بينقلوا المنتجات دي كانوا بشكل أساسي بحارة عرب. وطبعا الموانئ اللي كان بيتم تفريغ البضائع والمنتجات دي فيها كانت خاضعة بالكامل لسيادة الدولة المملوكية، سواء في البحر الأحمر أو حتى إعادة نقلها مرة تانية لأوروبا من خلال موانئ البحر المتوسط اللي برضو كانت خاضعة لسيادة الدولة المملوكية. ده كان مخلي أوروبا متضايقة جدا، لأنه سيطرة المماليك على طريق التجارة الطويل ده كان بيسمح للمماليك باحتكار التجارة مع أوروبا بشكل شبه كامل، واحتكار المماليك للتجارة دي ما كانش فيه مصلحة أوروبا أبدا. المماليك كانوا يقدروا ياخدوا من السلع دي كفايتهم في البداية وبالأسعار اللي تناسبهم،
وبعد كده يقدروا يفرضوا على السلع دي أي رقم من الجمارك أو الضرائب اللي هم عايزينه. السلعة دي مش هتطلع من هنا علشان يعاد تصديرها لأوروبا إلا بموافقة المماليك، وعلشان المماليك يوافقوا كانوا بيفرضوا ضرائب باهظة على السلع دي، وطبعا اللي مش عاجبه ما يشتريش. أوروبا كانت مجبرة على إن هي تشتري بالسعر اللي المماليك يحددوه. أوروبا كلها اجتمعت في الحروب الصليبية علشان تحاول تغير الوضع ده وتحاول تفكك سيطرة الدولة المملوكية على طرق التجارة، ولكنها في النهاية وبعد صراع مرير فشلت، وأدركت في النهاية أنه فارق القوة العسكرية المهول ما بينهم وما بين المماليك هيسمح للمماليك بالسيطرة على طرق التجارة والاستمرار في احتكار التجارة مع أوروبا. وهنا بالرغم من أنه الوضع ده كان مؤذي جدا لأوروبا إلا أنها كانت مضطرة تستحمله بسبب فارق القوة. كان في طرق فرعية تانية للتجارة مع أوروبا، أهمها كان نقل البضائع دي من خلال وسط آسيا إلى سواحل البحر الأسود وحدود الدولة البيزنطية، ومن هناك كان بيتم نقلها من البحر الأسود مرورا بالمضايق البحرية الخاضعة لسيطرة الدولة البيزنطية اللي هي البوسفور والدردنيل، وبعد كده نقلها إلى باقي سواحل أوروبا. ده كان طريق بتسيطر عليه بشكل شبه كامل الدولة البيزنطية، وطبعا كانت التجارة النشطة فيه هي تجارة جنوة والبندقية. وكان عندنا كمان طريق فرعي آخر اللي هو طريق بينقل تجارة غرب أفريقيا عبر الصحراء إلى أراضي الدولة المارينية ومنها إلى أوروبا، لكن برضو الطريق ده كان خاضع لسيطرة المسلمين في شمال أفريقيا. وفي منتصف القرن ال15 تحديدا سنة 1453 العثمانيين بينجحوا في إحداث زلزال سياسي ضخم في العالم كله. العثمانيين في السنة دي بينجحوا بقيادة محمد الفاتح في إسقاط القسطنطينية والقضاء على الدولة البيزنطية. طبعا دي بتكون ضربة معنوية قوية جدا لأوروبا كلها. أي نعم أوروبا كانوا كاثوليك في حين أن الدولة البيزنطية كانوا أرثوذكس، ولكن ده لا ينفي أن الضربة كانت شديدة جدا بالنسبة لأوروبا المسيحية كلها. القسطنطينية كانت مركز لواحدة من أقدم وأعرق الدول المسيحية في العالم، وسقوطها على يد العثمانيين المسلمين كان معناه أن أوروبا مهددة بخطر الاحتلال أو الاجتياح الإسلامي. الضربة دي بتكون ضربة قوية جدا لأوروبا، وأوروبا بتبدأ تتساءل هل العثمانيين ناويين يقفوا عند القسطنطينية؟ مين قال؟ العثمانيين اللي أسقطوا القسطنطينية ممكن يكملوا لحد روما، إيه اللي هيمنعهم؟ ولكن سقوط القسطنطينية ما كانش بس له بعد ديني أو سياسي. سقوط القسطنطينية كان معناه إنه الدولة العثمانية بقت مسيطرة على طرق التجارة اللي كانت بتتحكم فيها الدولة البيزنطية، وده كان معناه اكتمال الحصار الإسلامي لكل طرق التجارة مع أوروبا. طبعا الوضع ده ما كانش عاجب أوروبا أبدا، يعني بعد ما كان في متنفس بسيط للتجارة بيجي عن طريق البحر الأسود والمضايق الخاضعة لسيادة البيزنطيين، كده خلاص بقى يا هتتعامل مع التجارة القادمة عبر أراضي المماليك يا هتتعامل مع التجارة القادمة عبر أراضي الدولة العثمانية، وفي الحالتين أوروبا كانت متضررة بشكل كبير جدا. الوضع بيزداد سوءا كمان لما دولة المماليك بتبدأ الأمور تتدهور فيها وبيبدأ يحكمها سلاطين غير أكفاء وما عندهمش كفاءة أو مقدرة إدارية كبيرة. طبعا السلاطين دول بيلجأوا هنا لأسهل حل ممكن أي دولة تلجأ له لجمع الأموال، واللي هو في نفس الوقت أول علامة على تدهور الأوضاع في أي دولة. الحل ده اللي هو رفع الضرائب والجمارك. الدولة المملوكية بتبدأ ترفع الجمارك بشكل كبير جدا على أي سلع رايحة لأوروبا، وده بيسبب ارتفاع الأسعار في أوروبا بشكل جنوني. ولكن في النهاية أوروبا كانت لا تزال غير قادرة على مواجهة المماليك أو حتى العثمانيين بالقوة العسكرية. أوروبا هنا بتضطر أن هي تواجه الارتفاع الجنوني في الأسعار ده بالصمت، بتضطر ان هي تتقبل الارتفاع الجنوني في اسعار كل السلع والمنتجات اللي كانت بتستورد من الهند ومن شرق اسيا بدون ما تكون قادره على اتخاذ اي اجراء مباشر. ولكن ده برضه بيخلي اوروبا مضطره ان هي تتحرك. أوروبا هنا بتقرر أن هي تتحرك في اتجاهين. الاتجاه الأول اللي هو اتجاه الحروب الدينية والسياسية مع العالم الإسلامي، والاتجاه الثاني اللي هو اتجاه الحروب التجارية. بالنسبة للاتجاه الأول اللي هو اتجاه الحروب الدينية، أوروبا بتلاقي إن هي غير قادرة على مواجهة المماليك أو العثمانيين عسكريا. يعني
أوروبا مش هتقدر إن هي تروح تسترد القسطنطينية مرة تانية، مش هينفع، ما عندهاش القدرة العسكرية ولا التوافق السياسي إنها تسترد القسطنطينية من أيدي العثمانيين. وعلشان كده بتقرر إن هي تنقل الصراع لجبهة تانية. ما دام العثمانيين أقوى في الجبهة الشرقية، خلينا ننقل الصراع ده للجبهة الغربية. الجبهة الغربية اللي هي شبه جزيرة أيبيريا أو الأندلس. أوروبا هنا بتقرر إن هي تواجه الطرف الأضعف في الدول الإسلامية اللي هو مملكة غرناطة وتسقطها. وبكده أوروبا مادام مش هتقدر تسترد القسطنطينية، خلاص خليها تركز على استرداد الأندلس اللي المسلمين كانوا انتزعوها من 700 سنة أو أكتر. أوروبا دلوقتي بتقرر إن ده الطرف المناسب اللي نقدر نركز عليه علشان نرد الضربة اللي أخدناها في القسطنطينية. الجانب الثاني اللي هو جانب الصراع التجاري. طيب أوروبا هتعمل إيه بالنسبة للصراع التجاري؟ ما احنا لسه قايلين إن أوروبا ما عندهاش لا القدرة العسكرية ولا التوافق السياسي اللي يسمح لها بإن هي تشن حروب صليبية جديدة على العالم الإسلامي. مش هيقدروا يسيطروا على طرق التجارة. طرق التجارة دي كانت خاضعة لسيطرة العالم الإسلامي، وكانت مؤمنة بقوة عسكرية كبيرة جدا تخليهم غير قادرين على السيطرة عليها. أوروبا هنا بتبدأ تفكر بشكل مختلف. ما دام احنا مش قادرين نسيطر على طرق التجارة دي، فاحنا لازم نجد طرق بديلة للتجارة. خلاص الطرق الخاضعة لسيطرة المماليك أو العثمانيين مش مهمة، لكن المهم بالنسبة لنا دلوقتي إن احنا نحاول نجد طريق بديل نوصل بيه للتجارة مع باقي العالم بدون المرور بالدول الإسلامية. وهنا بيظهر اسم البرتغال كقوة رائدة في محاولة إيجاد طريق بديل للتجارة. طيب اشمعنى البرتغال؟ الحقيقة ان في اكتر من سبب يخلي البرتغال مرشحة وبقوة ان هي تكون القوة الأوروبية الرائدة في مجال الاكتشافات البحرية. واحد من الأسباب دي كان الموقع الجغرافي للبرتغال المطل على المحيط الأطلنطي، واللي كان بيحتم على البرتغال ان يكون عندها قوة بحرية كبيرة. القوة البحرية دي هي اللي هيتم استخدامها للاكتشافات والتوسع البحري. من ناحية تانية، البرتغال دولة تم تأسيسها على أراضي تم انتزاعها من المسلمين، وده كان مخلي عند البرتغاليين عاطفة دينية قوية، ومخلي عندهم حماسة للتخلص من سيطرة المسلمين على طرق التجارة. على الجانب الآخر، البرتغال وبالرغم من أن أراضيها دي تم انتزاعها من أيدي المسلمين، إلا أنهم في التوقيت ده ما كانوش منخرطين في أي عمليات عسكرية كبرى ضد المسلمين. يعني مثلا جارتهم قشتالة وأراجون كانوا منهمكين في صراع مرير مع المسلمين، خصوصا في مملكة غرناطة. الصراع ده كان بيستنزف قواهم بشكل كبير جدا، وكان مخليهم ما يقدروش يركزوا غير في الجبهة دي. علشان كده مملكة قشتالة وأراجون كانوا متأخرين مقارنة بالبرتغال في جانب القوة البحرية والاستكشافات في جميع أنحاء العالم. ولكن البرتغال عندهم عاطفة دينية قوية مضادة للمسلمين، ولكن في الوقت نفسه ما عندهمش حاجة تشغلهم، ما عندهمش معارك كبيرة داخلين فيها أو حروب كبيرة بيوجهوا قواهم كلها ليها. وعلشان كده البرتغال كانت مؤهلة إن هي خلاص تستغل القوة بتاعتها دي وتستغل استقرار الأوضاع السياسية فيها مقارنة بقشتالة مثلا في إن هي تتوسع بحريا للمزيد من الاكتشافات. في سبب مهم كمان يخلي البرتغال هي المرشح الأقوى لتولي العبء ده نيابة عن أوروبا. السبب ده هو إنه البرتغال بدأت في مجال الاكتشافات البحرية مبكرا، يمكن حتى قبل المرحلة الزمنية اللي احنا بنتكلم فيها. احنا بدأنا كلامنا عن المرحلة الزمنية اللي هي من منتصف القرن ال15 وحتى نهايته، ولكن البرتغال بدأت في مجال الاكتشافات البحرية من بدايات القرن ال15، مش من منتصف القرن ال15 أو نهايته. أول اسم بيذكر في مجال الاكتشافات البحرية في البرتغال وربما في أوروبا كلها هو هنري الملاح. هنري كان أمير برتغالي، وراجل كان مهتم جدا بفكرة إيجاد طريق بديل للتجارة بدون المرور بالعالم الإسلامي. أي نعم، الراجل كان أقصى طموحه في الفترة دي إن هو يقدر يوصل لغرب أفريقيا بدون ما يمر بدويلات إسلامية أو بدول إسلامية موجودة في المنطقة دي. يعني مثلا ما كانش بيحلم إن احنا هنوصل للهند على طول، لا، هو كل اللي كان عايزه بس إن التجارة القادمة من غرب أفريقيا توصل للبرتغال ومنها لأوروبا بدون المرور بأي دولة إسلامية. ولكن في النهاية الخطوات اللي بيتخذها هنري دي بتكون هي الأساس لكل الاكتشافات البحرية البرتغالية فيما بعد. هنري الملاح والبرتغاليين عموما
عموما كان عندهم قناعة برضه كانت بتساهم بشكل كبير في دفعهم إلى استكشاف أفريقيا ما وراء الممالك الإسلامية. القناعة دي كانت إنه أفريقيا فيها ممالك مسيحية قوية كتير، وإن هم مش قادرين يوصلوا للممالك دي أو يتواصلوا معاها بسبب وجود حاجز قوي من الدول الإسلامية ما بين أوروبا وما بين الدويلات المسيحية دي. وعلشان كده محاولات البرتغال لاكتشاف أفريقيا ما كانش الهدف الوحيد منها هو التجارة، كان في هدف تاني كمان وهو اكتشاف الممالك المسيحية دي والتواصل معاها. لو لقينا الممالك دي هيبقى لقينا حليف قوي جدا نقدر نتحالف معاه ضد الدول الإسلامية الموجودة في الوسط، ونطوق الدول الإسلامية دي ونحاربها من الاتجاهين. طيب ولو ما لقيناش الممالك دي كده يبقى خلاص، يبقى لقينا شعوب تانية لهم مسلمين ولا مسيحيين، وهنا نقدر ننشر الكاثوليكية في وسط الشعوب دي، ويبقى برضو الشعوب دول حلفاء لينا. ما دام احنا ما قدرناش ننشر الكاثوليكية في أنحاء العالم الإسلامي خلال الحروب الصليبية، فاحنا نقدر ننشر الكاثوليكية في مناطق أخرى من العالم، وبكده نتوسع ونتجاوز الحائط الإسلامي اللي موجود ما بين أوروبا وما بين باقي أنحاء العالم. هنري الملاح بيبدأ نشاطاته سنة 1415 باحتلاله لمدينة سبتة المغربية، وبعد كده بيبدأ يجهز حملات استكشافية علشان تستكشف الساحل الغربي لأفريقيا. الحملات دي بتبدأ من سنة 1418، وحملة ورا حملة بيبدأ البرتغاليين يتوغلوا بامتداد الساحل الغربي لأفريقيا لحد ما بيوصلوا لمصب نهر السنغال وبيقدروا يتجاوزوه. وهنا البرتغاليين بيلاقوا نفسهم فعلا وصلوا لعمق القارة الأفريقية، أو على الأقل وصلوا لمناطق ما كانوش بيقدروا يوصلوا لها قبل كده إلا مرورا عبر الأراضي الإسلامية. هنا خلاص البرتغاليين لقوا طريق مختصر لا يمر عبر أي أراضي خاضعة للدول الإسلامية الموجودة في الشمال الأفريقي، وبكده التجارة بتبدأ تزدهر في البرتغال. ولكن مش أي نوع من التجارة. في المرحلة دي لشبونة بتتحول لأهم مركز لتجارة الرقيق في أوروبا. طبعا مع استقرار التواجد البرتغالي على امتداد الطريق ده، ومع انتظام خطوط ملاحية ما بين البرتغال وما بين الساحل الغربي لأفريقيا، بيبدأ البرتغاليين يفكروا ان احنا لازم نتوسع اكتر من كده كمان. خلاص احنا مادام وصلنا للمرحلة دي محتاجين نكمل علشان نوصل لباقي السواحل الغربية لأفريقيا. يا عالم هنلاقي كنوز وثروات ايه تانية في المناطق دي. وعلشان كده البرتغاليين بيكملوا توسع لحد سنة 1444. سنة 1444 البرتغاليين بيكتشفوا جزر الرأس الأخضر. جزر الرأس الأخضر اللي بتتحول فيما بعد لأهم مركز إمداد وتموين للسفن البرتغالية في المحيط الأطلنطي. خلاص هي دي النقطة اللي السفن البرتغالية هتنطلق منها فيما بعد لاستكشاف المزيد من الأراضي. ما عادتش الحملات البرتغالية هتبقى نقطة انطلاقها الرئيسية بعد كده هي البرتغال، لا خلاص احنا بقالنا مركز عمليات وإمداد متقدم موجود في عمق المحيط الأطلنطي، ومنه نقدر نبعت حملات جديدة. الحملات دي تقدر توصل لمدى أطول. الاستكشافات البرتغالية بتستمر بعد كده، وبالرغم من انه هنري الملاح بيموت سنة 1460 الا انه بيكون بالفعل وضع حجر الاساس لكل اللي البرتغال هتقدر تحققه في مجال التفوق البحري على مدار الاعوام القادمة. خلاص البرتغال بقى عندها قوة بحرية قوية جدا. القوة البحرية بتاعت البرتغال دي بتبرز بشكل اساسي لما بتحصل حرب في قشتالة بخصوص وراثة العرش. قشتالة اللي كانت الجارة الأهم للبرتغال حصلت فيها حرب بخصوص وراثة العرش في الفترة ما بين سنة 1475 لسنة 1479، وفي الحرب دي اتدخلت قوى أوروبية مختلفة علشان تدعم مرشحين محتملين لوراثة العرش في قشتالة. ما يهمناش قوي تفاصيل الحرب دي ولا مين كانوا الأطراف اللي فيها، ولكن يهمنا ان طبعا التدخل البرتغالي كان تدخل مؤثر، وانه الحرب نشبت ما بين أطراف مختلفة كان من ضمنها البرتغال. في الحرب دي قوات قشتالة قدرت تحقق تفوق من الناحية البرية، ولكن قوات البرتغال قدرت تحقق تفوق واضح جدا من الناحية البحرية، وده شيء مفهوم. جيوش قشتالة كانت أكثر تمرسا في الحروب البرية بسبب صراعاتها المستمرة مع المسلمين، في حين أن القوة البحرية البرتغالية كانت أقوى من أي قوة بحرية أوروبية تانية، خصوصا القوة البحرية بتاعت قشتالة اللي كانت لا تقارن أبدا بالقوات البرتغالية اللي بقالها سنين بتتمرن وبتستكشف وبتتوسع، وكان عندها قوة بحرية أكبر وأكثر تمرسا. وكنتيجة للتفوق القشتالي على الأرض والتفوق البرتغالي على البحر، الدولتين بيقعدوا مع بعض في نهاية الحرب دي علشان يوقعوا اتفاقية. الاتفاقية دي اسمها اتفاقية الكاسوفاس، تم توقيعها مع نهاية الحرب سنة 1479.
في الاتفاقية دي بيتم حسم مسألة وراثة العرش القشتالي لصالح الملكة القشتالية إيزابيلا. خلاص احنا اتفقنا على النقطة دي، الملكة إيزابيلا هي اللي هتجلس على عرش قشتالة والبرتغال موافقة على ده. ولكن في المقابل البرتغال بتستغل التفوق البحري بتاعها وبتقول لقشتالة احنا موافقين على اللي انتوا بتقولوا عليه على الأرض، ولكن في البحر البرتغال ستحتفظ بكل الجزر اللي هي اكتشفتها في المحيط الأطلنطي لحد دلوقتي. قشتالة ستحتفظ فقط بجزر الكناري اللي هي بالفعل كانت خاضعة لسيادة قشتالة، دي كانت بالفعل بتاعت قشتالة من قبل الحرب، فقشتالة هتحتفظ بجزر الكناري، ولكن البرتغال هتحتفظ بكل الجزر التانية اللي تم اكتشافها في المحيط الأطلنطي. مش بس كده، البرتغال هتحتفظ بالحق في انه اي ارض جديدة يتم اكتشافها بحريا تبقى بتاعت البرتغال. هنا البرتغال بالفعل كانت بتبني على الانتصار اللي هي حققته، احنا الاسطول بتاعنا قدر يتفوق، وبالتالي حتى لو انتوا اعترضتوا على ده احنا هنقدر ننفذه. انما هنا البرتغال كانت بتحاول تنتزع لنفسها الحق القانوني، وبالفعل قدرت تنتزعه. بعد توقيع الاتفاقية دي بقى من حق البرتغال ان هي تتوسع وتستكشف المزيد من الاراضي فيما وراء البحار، وبقت اسبانيا او قشتالة مقرة بسيادة البرتغال على اي مناطق جديدة يتم اكتشافها. بعد توقيع الاتفاقية دي البرتغال بتقرر التركيز على التوسع في المزيد من الاستكشافات. احنا خلاص دلوقتي بقى معانا وثيقة قانونية بتقول ان اي اراضي جديدة هنكتشفها هتبقى بتاعتنا، محدش بينازعنا فيها، وعلشان كده البرتغال بترسل المزيد من البعثات الاستكشافية. سنة 1482 البرتغاليين بينجحوا في الوصول الى خط الاستواء، وبينجحوا في تجاوز خط الاستواء وصولا الى مصب نهر الكونغو، وده بيكون تقدم برتغالي قوي جدا. بالشكل ده البرتغال استكشفت أكتر من نص سواحل أفريقيا الغربية، فاضل حاجة بسيطة وتستكشف كل السواحل الأفريقية الغربية، وده اللي بالفعل البرتغال بتعمله في السنوات القليلة القادمة. سنة 1488 بينجح البحار البرتغالي بارثولوميو دياز في الوصول إلى سواحل القارة الأفريقية الجنوبية، بيقدر يوصل لرأس الرجاء الصالح. لحد المرحلة دي البرتغاليين ما كانوش لسه نجحوا في الوصول إلى الهند، ولكنهم كانوا شايفين إنه خلاص هانت، فضل على الحلو تكة، احنا دلوقتي استكشفنا كل السواحل الغربية لأفريقيا ووصلنا للطرف الجنوبي للقارة الأفريقية، اللي فاضل بعد كده ان احنا نستكشف السواحل الشرقية لأفريقيا ومنها نقدر نوصل للهند، ويبقى كده خلاص تجاوزنا كل طرق التجارة اللي بتمر عبر أي دولة إسلامية. طبعا الخطة البرتغالية كانت خطة طموحة ولسه محتاجة وقت، ولكن البرتغاليين كانوا واثقين ان هم في النهاية هيقدروا يوصلوا للهند. في المرحلة دي بيظهر بحار من مدينة جنوة الإيطالية، مدينة جنوة اللي كانت دولة بحرية وتجارية بامتياز. البحار ده اسمه كريستوفر كولومبوس. كولومبوس كان عنده نظرية مختلفة شوية عن البرتغاليين اللي عايزين يدوروا حوالين أفريقيا كلها علشان يوصلوا للهند. كولومبوس كان شايف انه اللي البرتغاليين بيعملوه ايوه ممكن يوصلوا منه للهند، ولكن ده مجهود ضخم جدا وطريق طويل جدا. الراجل ببساطة كان مقتنع انه الارض كروية، وبالتالي ما دامت الارض كروية لو انا عايز اوصل للهند المفترض ان انا ابحر في اتجاه الغرب مباشرة، ادور حوالين الارض وبكده اقدر اوصل للهند. كولومبوس كان شايف انه الطريق الى الهند من جهة الغرب هيكون اسهل واقصر. الراجل كان عامل حسابات اعتمادا على مصادر كتير، منها خرائط قديمة ومنها مصادر عربية وإسلامية، ولكن في النهاية كان شايف انه لو انا اتجهت الى الغرب مباشرة هقدر اقطع الطريق الى الهند في فترة قصيرة، رحلة بحرية مباشرة توصلني للهند بدون بقى ما نتعب نفسنا ولا نقدر ندور حوالين افريقيا ولا نقعد في رحلة طويلة جدا ومكلفة ومرهقة ومليئة بالعواصف والمشاكل والشعوب اللي ممكن تكون معادية لينا. كولومبوس بياخد الفكرة بتاعته دي وبيروح بيها لملك البرتغال باعتبارها الدولة الأكثر اهتماما بالاستكشافات البحرية وبإيجاد طريق بحري إلى الهند، أكيد هتكون مهتمة بالفكرة بتاعت كولومبوس. الراجل بياخد الفكرة بتاعته وبيروح يعرضها على الملك، بص حضرتك انت هتديني كام سفينة وانا هأبحر بيهم في اتجاه الغرب، اول ما اوصل للهند ابقى وفرت لك الطريق اللي انت محتاجه علشان تتجاوز المسلمين تماما. ولكن ملك البرتغال ما بيبديش اهتمام بالفكرة،
يا ابني ايه الافكار الغريبه اللي انت جاي تقولها لي دي، وابحار الى الغرب ونلف حوالين الارض؟ انا مالي ومال وجع الدماغ ده. احنا خلاص شارفنا على اكتشاف جميع السواحل الافريقيه، وبمجرد ما نكتشفها كلها هنوصل للهند. فانا عندي طريق مضمون، اي نعم لسه ما اكتشفتوش كله، ولكن في النهايه عندي طريق مضمون للوصول للهند. ايه بقى اللي يخليني اغامر واروح لفكره غريبه مش عارف ان كانت هتنجح ولا لا؟ لا انا مش مهتم بالعرض ده. كولومبوس ما بييأسش وبياخد الفكره بتاعته ويطلع بيها على مملكه اراجون وقشتاله، وهناك بينجح في ان هو يقابل الملك فرديناند والملكه ايزابيلا اللي كانوا بيحكموا اتحاد اراجون وقشتاله. بينجح يقابلهم سنه 1486، وهنا بيعرض عليهم الفكره بتاعته. بص، البرتغال سبقتكم واستكشفت انحاء كبيره جدا في العالم، وده خلى التجاره تزدهر هناك ومملكه البرتغال تبقى مملكه قويه. انا جاي لك بقى دلوقتي بالفكره اللي تخليك تقدر تتفوق على البرتغال. اديني بس كام سفينه وخليني اروح اكتشف الطريق المباشر الى الهند، وبكده التجاره دي تبقى بتاعتك انت، والمملكه بتاعتك تقدر تتفوق على مملكه البرتغال. ولكن فرديناند وايزابيلا ما بيكونوش مهتمين قوي. احنا دلوقتي عندنا حرب طاحنه مع المسلمين لسه ما خلصتش، فاضل مملكه غرناطه اللي احنا دلوقتي بنحاول نسقطها علشان نوحد التراب الاسباني تحت سيادتنا. فاحنا مش فاضيين بقى الموضوع توابل وتجاره مع الهند ودوران حول الارض والحاجات دي. يلا يا ابني توكل على الله، احنا مش مهتمين بالعرض بتاعك ده. كولومبوس برضو ما بييأسش وبيبعت اخوه علشان يكلم الملك هنري السابع ملك انجلترا. بيروح يقول له بص، سيبك بقى من البرتغاليين وسيبك من بتوع قشتاله اللي مش فاهمين حاجه، احنا عندنا عرض نوصلك بيه للهند. ولكن برضه هنري السابع ما بيكونش متحمس للفكره اللي كانت بالنسبه له فكره غريبه في الوقت ده. يا عم ارض مين اللي هندور حواليها وهند مين؟ لا انا برضه مش مهتم بالعرض ده. ولكن بعد كام سنة بينجح فرديناند وإيزابيلا في الانتصار على مملكة غرناطة، وبكده بينتهي الوجود الإسلامي تماما في شبه الجزيرة الأيبيرية. الانتصار ده بيحصل سنة 1492 تحديدا في شهر يناير سنة 1492. بمجرد انتصار فرديناند وإيزابيلا على مملكة غرناطة، وبمجرد ان هم قدروا يسيطروا على كامل التراب في شبه الجزيرة الأيبيرية طبعا باستثناء مملكة البرتغال، بيبدأوا يبصوا للدولة بتاعتهم ويشوفوا احنا ازاي نقدر ننظم دولتنا دي علشان تبقى زي باقي الدول الأوروبية الكبيرة والمحترمة. احنا خلاص خلصنا الحرب المقدسة بتاعتنا، ده الوقت اللي نحاول بقى فيه نبقى دولة أوروبية كبيرة ولها وضعها. وهنا بيبدأ فرديناند وإيزابيلا يبصوا للجارة الأقرب والأغنى اللي هي البرتغال. هنا أراجون وقشتالة بيلاقوا إن السبب الأساسي في إنه البرتغال كانت دولة قوية ودولة غنية هي التجارة، الاستكشافات بتاعتهم اللي خلتهم يوصلوا لمناطق بعيدة ويقدروا يتاجروا معاها ويبقوا أهم مركز تجاري لأوروبا كلها. وعلشان كده بيبدأوا يفكروا إنه طب ليه إحنا كمان ما يبقالناش نصيب في الكعكة الكبيرة دي؟ ليه ما نحاولش ناخد حتة من البرتغال؟ وعلشان كده بيبدأ فرديناند وإيزابيلا يفكروا مرة تانية في العرض بتاع كريستوفر كولومبوس. طب وليه لأ؟ يعني إيه المشكلة؟ ما نوافق على العرض بتاعه ونديله كام سفينة، والله يا صابت يا خابت. يعني لو كسبنا هنكسب كتير جدا، ولو خسرنا هتبقى كام سفينة، الخسارة مش بالضخامة دي. وعلشان كده بيفكروا في الوقت ده ان هم خلاص هيوافقوا على العرض بتاع كريستوفر كولومبوس وهيوافقوا على الشروط بتاعته، لأنه كريستوفر كولومبوس كان له شروط. بعد 3 شهور بس من انتصار فرديناند وإيزابيلا على مملكة غرناطة في شهر أبريل سنة 1492 بيوافقوا على الشروط بتاعة كريستوفر كولومبوس. الشروط دي اللي كانت بتتضمن إنه كريستوفر كولومبوس هيتم تزويده ب3 سفن. هتدوني 3 سفن وإنتوا اللي هتمولوا الحملة دي. بالسفن دي هحاول اكتشف لكم طريق مباشر إلى الهند، ولكن أي مناطق جديدة هيتم اكتشافها كريستوفر كولومبوس بيشترط إن يتم تعيينه فيها كنائب للملك. أي منطقة أنا اللي هكتشفها أنا هبقى النائب بتاع ملكة قشتالة الملكة إيزابيلا على المناطق دي. بالإضافة لكده أي تجارة هتتم مع المناطق الجديدة المكتشفة أنا هيكون لي 10% من الأرباح بتاعتها. كريستوفر كولومبوس كان شايف ان دي فرصة حياته ولازم يستغلها بأقصى درجة ممكنة. لازم من وراء الفرصة دي أنال منصب وأنال أموال كتيرة جدا. ولكن إيزابيلا بتوافق. إيزابيلا بتلاقي انه وماله مش مشكلة، يعني مملكة قشتالة هتمول حملة عبارة عن 3 سفن ولا حاجة. لو ال3 سفن دول حتى غرقوا مش خسارة كبيرة، ولكن لو قدروا يكتشفوا مناطق زي اللي البرتغال اكتشفتها ده هيخلي قشتالة تكون في مكان تاني خالص، هيخلي قشتالة قوة أوروبية ضخمة جدا.
وعلشان كده بيتم الموافقة على الشروط بتاعة كريستوفر كولومبوس، وبيتم توقيع اتفاق ما بين البلاط القشتالي وما بين كولومبوس اسمه اتفاق سانتا في. بعد إقرار اتفاق سانتا في بيتم البدء في تجهيز السفن اللازمة للحملة. الموضوع ده بياخد كام شهر، وفي النهاية في شهر أغسطس سنة 1492 بتنطلق 3 سفن من الأراضي القشتالية في اتجاه الغرب بقيادة كريستوفر كولومبوس علشان تحاول أن تجد طريق إلى الهند. هنقف لحد هنا النهاردة إن شاء الله. شكرا لحضراتكم، والأسبوع الجاي هنكمل كلامنا علشان نشوف حملة كريستوفر كولومبوس في اتجاه الغرب.